السلام عليكم، مرحبا بكم كالعادة في قناتي للوصفات الخالية من الغلوتين. اليوم جبت لكم un gâteau très simple، القهوة، الفطور، الصباح، للمجة او مسكوتشو، تقدري تقولي مسكوتشو. نبداو على بركة الله. حطيت 3 حبات بيض، 150 غرام سكر، طلعتهم مليح حتى ابيض الخليط مليح مليح. اضفت عليه تدريجيا 100 ملي من الزيت، اضفت عليه 100 ملي او 100 غرام من الحليب تدريجيا كذلك. خلطت كل شيء مليح ومن بعد اضفت المكسرات اللي يكونوا عندك، تلتزميش بالمكسرات اللي درتها. كان عندي شوية لوز باش يكون مغذي هذا الكاطو او الكعكه، لوز محمص ومهرمش او مرحي اضفته. اضفت كمية من الجلجلان كذلك محمصه. من بعد اضفت عليها كيس ونصف من خميرة الكيميائية للحلويات نوارة، وكاين عدة أنواع الخالية من الغلوتين. خلطت كل شيء مليح ثم أضفت وزدت أضفت كأسين من الطحين الخالي من الغلوتين للفرينة متعددة الاستعمالات أو خاص بالحلويات كما تحبي. دخلت مليح الخليط تاعي مليح، دخلت فيه كل شيء. اخذت كمية من الشوكولا اللي كنت كسرتها وكمية من الزبيب، كل واحد يدير واش يحب. اضفت لها ملعقة من الفرينة باش ما تهبطليش لتحت، دخلتها فيها مليح. بعد ما حطيت الخليط تاعي في ال moule à cake ولا le moule à موسكوتشو، حطيت من الفوق هذاك الخليط تاع الشوكولا والزبيب ودخلتها في درجة حرارة 160 درجة في الفرن من التحت. كي طلعت مليح وحمارت من التحت، شعلت عليها من الفوق وخليتها كملت حمارت مليح. كي بردت راكو تشوفوا النتيجة، ما شاء الله، هشة طرية، un gâteau très simple et savoureux، très riche، ما شاء الله. ان شاء الله تنجحوا في هذا التطبيق وترسلوا لي تطبيقاتكم لانها تسر قلبي. واذا القناة كانت تعجبكم وفيها فائدة، j'aime، partage والمشاركة في القناة، وهذه القناة قناتكم. شهية طيبة، إلى وصفة أخرى إن شاء الله.